Hey guys, j'espère que vous allez bien, que ce ديالكم داز مزيان, que tout se passe très bien, que tout se passe très bien chez vous. Et bien sûr, مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. مرحبا بكم عندي, مرحبا بكم في بيناتنا. You show me. Alors, je trouve le titre et ben faut que mon énergie que on s'est reconfiné en France. Voilà. Alors aujourd'hui on est نهار الخميس. Normalement اليوم عيد ذكرى ديال المولد النبوي. دوكو عشركم مبروكه نتوما باش كتمناو ان شاء الله بالصحه والسلامه. جو سي كو جا سمعت طلا شويه باسكو تشوفوها حتى نهار السبت بات دعيوه كتوصل. Et normalement, officiellement, غيبدا الكونفينمون تاع الغدا, mais صافي دابا تكونفينينا de toutes les manières. Ou je vais pas bien. Vraiment je vais pas bien. ماشي حيتاش تكونفينينا, mais حيتاش il a fermé les frontières. On a j'avais un programme à faire. المهم ضرب لي البروغرام pour la énième fois في الحيط. Donc البارح j'ai pas vu le discours ديالو, كنت كنقرا juste ما بغيتش littéralement ما بغيتش نشوفو. Ça, j'avais pas envie de le voir. Et après, genre, il va merder. Du coup, j'ai regardé Harry Potter au lieu. Et je regardais qu'il y a le site qui dit genre, qui écrit des articles. Du coup, j'ai lu le résumé et ça fait. Donc, on est confiné pendant 4 semaines minimum. Le minimum, le 1er décembre. Où on n'est pas confiné normalement puisque les lycées ou les collèges ou les crèches يبقاو حالين, et les études supérieures اللي غنقراو en ligne اليوم حنايا. Et télétravail غيكون ولكن غير pour les usines ou les boulots اللي يمكن يدار فيهم التليترافاي. و صافي les frontières مشدودين. C'est tout ce que j'ai à vous dire de ça. Mais à ce qui paraît de toute manière chaque 2 semaines غيبدا يجددنا. بون ما نهضرش على هادشي الصباح, فريمون فقت براسي, نعست ديجا براسي عاتي هكا وكيضرني و جو مشي اوبليجي ادورمير بكري, وفقت براسي ما زعتي فيا الشقيقه, كنحس بهاد البلاصه هادي غتزول باش نطلع لراسي شويه المورال. قلت مع راسي بيسكو اليوم سي عيد المولود وحنايا في عيد المولود كنديروا العصيده. دوكو جافي انفي دو مونجي العصيده. عيطت لماما باش عطاتني لا روسيت اي غادي نوض نصوبها. عيطت لماما عطاتني لا روسيت. انا دابا ما عنديش السميده, نورمالمون كتدار بسميده غليظه, ما عنديش. باغ كونطخ عندي التشيشه, اي اون بو فير سا افيك التشيشه اوسي. دونك غادي ندير كويس ديال العنبه ديال التشيشه. سي تري فاسيل, ما عرفتش علاش كان كيسحبني غادي تكون صعيبه بزاف, مي بون. الوغ كاس فوالا. اي يفو نريب الحفله. لا بليز فوالا. اي خصكم تغسلوه مزيان باسكو كيكون فيه الغبره وداكشي, يفو تغسلوه مزيان حيت شوفوا الغبره اللي كتكون فيه, شفتوا. دوكو غنضرب له غسله ونديروه في الكوكوط, وغنديرو الزبده من بون كويير اي مليحه. ولكن الملحه عندي جديده خاصني نحلها. اوكي هرموها. باش نطفي. I am a clown. How do we do this? برافو حبيبه. فوالا بسيز. ايه قالت لي ماما خاصها تكون مغطيه بالماء, دوكو غنديرو عليها الماء. ايه غادي نقفل عليها الكوكوط pendant 15 minutes. On est de retour. Aouh, حرقت يدي. وجدات ياي. نديرو شويه في الغطار غارق. اصلا انا صوبت غير شويه, داكشي علاش درت غير كاس. كنزيدو عليها زبيده اي كنزيدو عليها عسيله. دونك غادي نذوق. جي غوتي وي سي سيغت انا اللي صاوبتها غنقول لكم الجديده, ولكن والله تنقول لكم واش الجديده ولا لا.
خلطتها مزيان. جايز والله ما كنكذب جديده. اوف سي اونفا شي حاجه زوينه في هذا النهار. عرفتي شحال جديده وسخونه. الي ترو بون. وغنحط فمي ما الي ترو بون. سخنوا لي العريقات ديالي. ترو بون. ديما غناكلها جالسه في البيرو، غندخل في قلب الفراش وغنتحشى وغنمشي ناكلها. Je vous reprends une fois Clit a dit I am so happy. Enfin je suis heureuse. Comme quoi des fois خاص شي حويجات صغيورين في الحالات اللي يعجبونا مي ما نحبس نمشي نتحف فراش ناكلها. See you. Alors j'ai mangé ok je suis très famous. Ok message طويل. Ok كليت السيدة ديالي elle était trop bonne. I am talking to my fans. قلت لكم كليت السيدة ديالي était trop bonne. كزت كاع الغطار الثاني جي تيرميني كليت ما بقاش صافي درت طنجره في الماء باش يمكن نغسلها ابري. اي دابا حق الله مازال راسي كيضرني بزاف. دوكو j'essaie de regarder juste des vidéos par ici par là YouTube nanana. Je suis en train de regarder la nouvelle vidéo ديال جوا بابس. je crois que كتعرفوا وصافي. دونك غادي نبقى محشيه في الفراش كنتفرج حتى الاجل غير مسمى. ومن يوصل هذا الاجل غير مسمى je prends la vie d'elle. je prends la caméra pour vous dire شنو غنكون كندير. دونك فوالا نمشيو نجاوبوا على الميساجات المهمين اللي وصلوني. باي ذا واي جادور ماي نيلز درتهم البارح كلشي عجبوه في انستغرام سبحان لكم هادي الحسن. فوالا كلشي عجبهم في انستغرام الوغ سي تري فاسيل ليترالمون سي اون فرنش مي او ليو جوغ تحبس في الجنب جا هبط بحال اتس جابين بحال كتسيل صافي. trop beau. Je suis très créative. Voilà, et t'as Pinterest, c'est tout. Voilà, d'abord je vais faire les vidéos YouTube, les kinines et je vous reprends après. The next day. Bonjour. On est le lendemain et هادي تسعود ونص خاصني نلبس حوايجاتي. شوفوا كيف وقت don't know what happened. غادي نلبس حوايجي باش خاصني نخرج نمشي لا بريفكتور ومن بعد ندوز ناخذ دي تروك من السوبر مارشي اللي خاصني للدار. دونك فوالا مع راسي نفيق دابا بكري شويه حلفتهم باش نلبس حويجاتي نقاد حالتي وداكشي ونمشي حيت خاصني نمشي لا بريفكتور قالك خاصنا نمشيو افون 20 مينوت. بون انا لبست حوايجي جو في جوست اجوتي مون بلازر من الفوق اي كنقلب على لاطروس اللي فيها فوالا باسكو اون نوز ا دوموندي نجيبو باسبور اي لونسيان تيت دو سيجور. باي ذا واي باسكو ما قلتلكمش في قسم مقلوبه انا في قسم دوخه ويت. الوغ انا غادا دابا لا بريفكتور باسكو اونفا هاليلويا جو افوار مون تيت دو سيجور على سلامتي كنت كنعرف نزغرت كون زغرت لراسي. اي هزيت معايا جوست مون بتي صاك هذا شويه كبير باسكو انا كي قلت لكم خاصني ندوز للسوبر مارشي خاصني الشامبوان خاصني الحليب خاصني القهوه المهم دي بتي تروك رابيد اللي كنحتاجو ولا بدا. دونك فوالو دابا غنخرجوا. Bon, je sais pas où je suis venue, mais premier jour de confinement et j'ai l'impression que tout le monde est dehors. I don't understand. Déjà, ما هضرت لكمش واحد الحاجه سكو حنايا كنخرجوا هنايا دابا باسكو كونفينمون كنخرجوا avec des attestations à remplir en ligne. دابا ندير لكم لو لين في لا ديسكريبسيون if you need it. Et du coup كتعمروا et il y a beaucoup
ما كتشوفونيش. اي كلشي بزاف ديال لي موتيف منهم ادمينستراتيف هما هي اللي تشيكت انا. دونك فوالو مي باغ كونطخ الجو زوين بزاف، الشجر الورق يطيح وداكشي المهم راك عارفيني. جيسبر تكونوا فريمون كتسمعوني باسكو كاين الريح. اي فوالا ولكن جي لامبرسيون كو تو الموند اي دور everyone. I don't understand. Mais bon, Jouzuine, on va en profiter. On va enfin avoir la carte séjour. Yes! Les regards, c'est la grande arme de la coquetterie périlleuse. Parce qu'on peut tout dire avec un regard. Et puis après, on peut toujours nier ce regard-là. على سلامتي. دابا ليترالمون غنمشي دغيا pour faire mes courses et après on se revoit à la maison. Bisous. باش ناخذ شامبوان كومبيان جو ديتيست ني كي يكون في لو شوا جو هادشي اللي كاين وانا اي نيد لو شامبوان فريمون باش نغسل شعري. جو كرو كو جو بروندر هذا نجربو. هالو كنت كنعاودكم شي حاجه في السوبر مارشي وبدا هذاك كيقادو الباب دوكو كنصدع. قلت لكم j'ai pas trouvé un choix في les shampoings, j'étais obligée d'en prendre un حيت خصني نغسل شعري. دزت الباتيسري باش نحتفل ولا كارت سيجور اللي هارمنا من اجلها. ويلي شعري كي داير. مي بون خديت ان كرواسون او زاموند جادور صا. ودابا كنطلع في واحد العقبه، عرفتي ندير واحد العقبه باش نطلع للدار. رب اللي عالم. دونك جو برون اون فوا لا ميزون. نيني هذا شعر زدت فيه بهاد لي غوبوس زدت فيه. اوبسيز. Hello, I am back. My dad is calling. I'll be back. I am back. Alors بغيت نوريكم غندير لكم ان بتي هول، لو هول لو بلو كون دو لا بلانيت. شريت القهوه باسكو هادي يومين وانا ما عنديش القهوه، راسي كيضرني اصلا ما نعشتش. شريت القطن باسكو فوالا ما بقاليش القطن. شريت واحد اخر وشريت الحليب. اي جو سي با واش كنت قلت لكم، ولكن هذه واحد 3 شهور ولا 4 شهور اكتشفت انني عندي اون التوليرانس اللاكتوز. دوكو ملي كناكل فروماج ولا كنشرب الحليب ولا شي حاجه كلشي كتنفخ، جو مي سون با بيان، صارني كيبقاو يضروني داكشي. دوكو قلبتها لي فيجيتال اي جربت لو لي داموند دابا اي لو لي دافوان. دابا خديت غير لا دافوان، جربتهم بجوج. مازال باغا نجرب اللي ديال الرز وصافي. اللي كوكو ما كيعجبنيش واللي صوجا ما كيعجبنيش، دوكو مازال خصني نجرب غير دغيا. وخديت في التالي هاد لو شامبوان العبيط. سي لو شامبوان لو بلو بيدون دو لا بلانيت مي سي لو سول اللي ما لقيتش فيه سيليكون. دونك il est pour les cheveux normaux à fatiguer. المهم غير باش نديباني باش نغسل شعري. ils sont bons بحال الشامبوانات كاملين sont تفاح. وصافي وخديت لا كارت سيجور ديالي هارمنا من اجل هذه العتينه لي عاد ارتاحيت دابا ملي عندي هادي راه مهمه بزاف. اي جو مي سوي بريز ان ساندويتش اوطون باسكو ما فيا ما طيب حتى حاجه للغدا وصافي خلاص. او بلوس ما عرفتش شنو حطيتها، راه لهي قلتها لكم ديجا. خديت كرواسون او زاموند ودابا غادي نصاوب القهوه ديالي وغادي نفطر تو سامبلومون. هادشي اللي كاين. المهم راكم كلكم تشوفوني جو سوي مال، سي جوست كو في جو فوالا. ترى جو مي سوي فات هذاك لو بتي كرواسون او زاموند قهوه et je vais commencer à éditer واحد لا فيديو ريلز. j'attends avec impatience. j'espère que فيها بزاف ديال التريكي ستاف في المونتاج. دوكو j'espère que je pourrai le faire. كتشوفوني هاي enfin ساليت المونتاج ديال اون فيديو دو 15 سكوند. هادي ساعتين وانا خدامه فيها، انا نخليها لكم تشوفوها. اي دابا كنت جالسه نورمالمون كنت باغا نبدا نيديتي في هذا الفلوغ، ولكن قلت مع راسي مازال الحاله ديال الله جوج. je veux me faire un rehaussement de cils. نعاوتاني نجرب. ما غنوريكمش دابا باسكو ديجا درت اون فيديو سبيسيال بور سا باش ما تطولش لا فيديو.
Mais je vais me faire un petit rehaussement de cils. ومنين بدأ بنوريكم الريزولتا. كيجيتكم؟ ساليت. بون دابا ما كيبانلكمش مزيان لو ريزولطا باسكو ما قريباش مي درت الساندويتش ديالي كناكلو. جادور لو ساندويتش au thon. ما عرفتش علاش j'aime bien. Du coup I'm gonna eat et je clôture le vlog ici. نشوفو mercredi and here is all the love, the kisses and the hugs for you guys. Bye.